السلام عليكم أعزائي التلاميذ. في هذا الفيديو غادي نشوفوا الدرس الثاني من دروس مادة الفيزياء والكيمياء لتلاميذ سنة ثانية إعدادي الدورة الثانية. Donc العنوان ديال الدرس الثاني هو كالتالي: la lumière et les couleurs. La lumière هو الضوء كيف ما شفنا في الدرس الأول، les couleurs هما الألوان. وهنا غادي نهضروا على la lumière الضوء والألوان، وكذلك ألوان الضوء les couleurs de la lumière. ونهضروا كذلك على la dispersion de la lumière. La dispersion بمعنى تبدد الضوء. وحنا غنشوفوا شنو هو المفهوم ديال la dispersion ديال تبدد الضوء من خلال الدرس. Donc كيف ما العادة في الاخر ديال الدرس غادي تلقاو un lexique scientifique، معجم علمي في اهم ال vocabulaire، اهم المصطلحات اللي خصكم تكونوا ضابطينهم وعارفينهم، لان هنا كاين vocabulaire جديد خصكم تحفظوه. C'est bon. كيف ما العادة هاد الدرس اللي غادي نديروه نخليه لكم على شكل PDF، غنخلي لكم الرابط ديال ال Drive ديالو في la description تحت ديال الفيديو. Donc l'activité expérimentale الاولى، النشاط التجريبي الاول، غادي نهضروا فيه على la dispersion de la lumière blanche. Donc la dispersion كيف ما قلنا هو التبدد، la lumière هو الضوء، blanche بمعنى ابيض، تبدد الضوء الابيض. Donc غادي ندير واحد manipulation، مناوله، ولا تنقولوا expérience، تجربه. Donc diriger à l'aide d'une source lumineuse. Donc diriger بمعنى وجه، ou bien on dirige نوجه، à l'aide بواسطة d'une source lumineuse منبع ضوئي. وكيف ما قلت لكم هاد المصطلحات ديال source lumineuse كاين مصطلحات غادي نبقاو تعاودوا، donc خصني نحفظهم من الدرس الاول والثاني باش ما نلقاش مشاكل من بعد الدروس اللي غادي نيجيو. Donc une source lumineuse منبع ضوئي، un faisceau de lumière blanche. Un faisceau هي حزمه، de lumière blanche من الضوء الابيض هي هذه. Donc هنا هذه كنسموها un faisceau de lumière blanche، donc حزمه من الضوء الابيض. Sur la face على الوجه، donc la face ديال الوجه ديال المنشور، d'un prisme en verre. ال prisme هو المنشور كيف ما كتعرفوا في الرياضيات. Donc un prisme هو المنشور، en verre يعني من الزجاج. Donc هذا ال prisme هذا كاين اللي تيكون مصايب من الزجاج en verre، وكاين اللي تيكون مصايب من البلاستيك. Donc حنا شنو غادي نديرو هنا؟ On envoie un faisceau يعني نرسل حزمه de lumière blanche من الضوء الابيض على هذا المنشور. C'est bon. شنو كنلاحظوا هنا في la sortie؟ Donc هاد la lumière اللي كتدخل المنشور اش كنسموها؟ كنسموها la lumière incidente يعني الضوء الوارد، و la lumière اللي كتخرج من المنشور كنسموها la lumière émergée الضوء المنبثق. Donc هنا la lumière اللي كتدخل تدخل lumière blanche يعني ضوء ابيض، ولكن هنا في la sortie ملي تيخرج شنو نلاحظوا؟ هنا كيعطينا واحد المجموعة ديال الالوان اللي كنعرفوها حنا بالالوان ديال قوس قزح. Donc غندير واحد manipulation يعني rapidement، واحد animation، pardon، animation يعني واحد محاكاة بسرعه. Donc هنا فين عندنا la dispersion de la lumière. Donc هذا هو le prisme. Donc ترسلوا واحد حزمه من الضوء الابيض، ومن كتخرج من المنشور شنو كتعطينا؟ كتعطينا واحد المجموعة ديال الالوان. هنا ممكن اننا نبقاو نبدلوا غير الاتجاه مثلا ديال الضوء الابيض. C'est bon. ولكن bien sûr تيخصها واحد la condition، حنا ما غاديش نهضروا على هادشي بالنسبة لكم نتوما. C'est bon. Donc اللي تعرفوا هنا ان كنرسلوا واحد الضوء ابيض، وملي كيخرج من المنشور كيعطينا واحد المجموعة ديال الالوان اللي تنعرفوها حنا بالالوان ديال قوس قزح. Donc حنا غادي نشوفوها دابا. C'est bon. Voilà, donc on continue. Maintenant, on va poser des questions. La première question, donc, qu'est-ce qu'on observe après la traversée des prismes؟ Qu'est-ce qu'on observe؟ بمعنى ماذا نلاحظ après la traversée بعد عبور، la traversée هو العبور ديال le prisme. C'est bon. Donc حنا شنو قلنا؟ كنرسلوا واحد حزمة من الضوء الأبيض. C'est bon. كنسموها la lumière incidente الضوء الوارد، وهذه كنسموها la lumière émergée يعني الضوء المنبثق. دائما الضوء اللي كيدخل كنسميوه la lumière incidente الضوء الوارد، والضوء اللي تيخرج كنسميوه la lumière émergée الضوء المنبثق. هادو غنبقاو نستعملوهم هاد المصطلحات دائما. Donc نتوما ما تركزوش على هاد الخطوط هذه اللي مقطعه هنايا، ركزوا غير على الضوء. هنا دخل الضوء ابيض، وهنايا خرجت واحد المجموعة ديال الالوان اللي كنعرفوها بالالوان ديال قوس قزح. Donc شنو كنلاحظوا؟ La réponse. Donc on observe que نلاحظ ان la lumière émergée الضوء المنبثق، يعني الضوء هذا اللي خرج من المنشور، après la traversée des prismes بعد عبور المنشور، est étalée. شنو المعنى ديال étalée؟ يعني كينتشر او لا كيعطينا واحد المجموعة ديال الالوان. Est étalée en diverses couleurs يعني ينتشر الى عده الوان اللي معروفة اللي تنسموها حنا بالوان ديال قوس قزح، couleurs de l'arc-en-ciel. شنو هو l'arc-en-ciel؟ هو قوس قزح. Donc c'est bon. Donc la lumière اللي كتخرج هنا كتعطينا واحد المجموعة ديال الالوان اللي معروفة بالالوان ديال قوس قزح. Deuxième question: quel est l'effet ما هو التاثير ديال le prisme ديال المنشور sur la lumière blanche على الضوء الابيض؟ اذا شنو هو التاثير ديال هاد ال prisme على هاد la lumière blanche اللي صيفطنا حنا؟ هنا رسلنا ضوء ابيض، ومن خرجات ما خرجش ضوء ابيض، donc عطانا واحد المجموعة ديال الالوان. C'est bon. Donc la réponse: donc l'effet du prisme. C'est bon. Donc la réponse ديال la question، التاثير ديال المنشور. Donc le prisme de verre، يعني المنشور الزجاجي، disperse، شنو دار؟ Disperse بمعنى بدد، ولا تنقولوا décompose، حتى décompose يفكك، ولكن عندنا المعنى ديال disperse يعني يبدد. اذا المنشور الزجاجي، le prisme de verre disperse بمعنى يبدد la lumière blanche، يعني كيعطينا واحد المجموعة ديال ال couleurs. واحد شنو نقولوا؟ تنقولوا بان ال prisme يبدد الضوء الابيض. دخلات الضوء هنايا ابيض، وهنا عطانا واحد المجموعة ديال الالوان. هذه شنو كنسميوها الظاهره؟ C'est le phénomène de la dispersion، ظاهره التبدد. اذا المنشور شنو تيدير؟ تيبدد لي الضوء الابيض لمجموعة من الالوان. Troisième question, comment appelle-t-on cette bande de lumière colorée؟ Donc, comment appelle-t-on بمعنى ماذا نسمي cette bande، هذا الشريط؟ Donc هنا شنو كيعطينا؟ هذا كنسميوه شريط من الألوان، une bande، ou bien كنسميوه un ruban، يعني شريط من الالوان. La bande هو الشريط، ولا تنقولوا un ruban. حنا غادي نشوفوا. Donc cette bande de lumière colorée، لهذه الأضواء الملونة. Donc la réponse. Donc la bande de lumière obtenue. Donc الشريط، ولا تنقولوا le ruban. Donc الشريط ديال الأضواء المحصل عليها، les lumières obtenues، est appelé، يسمى، le spectre de la lumière blanche. Le spectre هو الطيف، طيف الضوء الابيض. اذا هاد الالوان هذه اللي كنحصل عليها هنا، اللي هي سبعة ديال الالوان، حنا غادي نشوفوها، تسمى بطيف الضوء الابيض. تعقلوا على هذا المصطلح، le spectre de la lumière blanche. Conclusion. Donc la dispersion de la lumière blanche، تبدد الضوء الابيض، par un prisme، بواسطة المنشور، constitue، يشكل، ce qu'on appelle le spectre de la lumière blanche، طيف الضوء الأبيض. وهذا هو اللي كنسميوه طيف الضوء الأبيض، اللي فيه مجموعة، اللي فيه سبعة ديال الألوان بالضبط، فيه سبعة ديال الألوان، qui est composée، التي تتكون، de sept couleurs، يعني من سبعة ديال الالوان، principales، اساسيه. Donc هاد le spectre de la lumière، طيف الضوء الابيض، شحال فيه من couleur؟ فيه سبعة ديال الالوان. فانا مطالب انني نكون حافظ هاد سبعة ديال الالوان، نكون حافظها كذلك بالترتيب. Donc شنو هو ال couleur الاول او اللون الاول؟ هو ال violet. Donc هنا كيعطيني ال violet، هذا كيتسمى l'indigo. من بعد l'indigo كيعطينا ال bleu، من بعد ال bleu كيعطينا ال vert اللي هو الخضر، من بعد الخضر كيعطينا jaune اللي هو الصفر، من بعد orange برتقالي، ومن بعد الغوج. اذا نتوما خصكم حافظين هذا الترتيب ديال الالوان. وهذا شنو سميتو؟ هذا الشريط هذا اللي كنحصلوا عليه، اللي فيه سبعة ديال الالوان، كيتسمى le spectre de la lumière blanche. C'est bon. En plus، بالاضافة الى ذلك، des couleurs intermédiaires، يعني بالاضافة الى ذلك كاين واحد الالوان اللي كنسموها الوان وسيطيه. C'est bon. Continue، مستمره. شنو المعنى ديال continue؟ بمعنى ما تلقاش واحد التقطع في الالوان. هنا ملي كيكون عندي الاحمر يعني كندوز ال orange، يعني ما كاينش واحد الفراغ بيناتهم. من الاحمر كندوز ال orange، من ال orange كندوز ال jaune، يعني ما كاينش فراغات. هذا هو المعنى ديال يعني des couleurs تيكونوا continues، مستمرين، يعني ما مقطعينش، ما كاينش فراغ بيناتهم. Et donc من تنقولوا كاينين des couleurs intermédiaires، يعني الوان يعني وسيطيه، مثلا هذا الاحمر راه ما فيش غير احمر واحد، الاحمر راه عندي فيه بزاف ديال الاحمر. C'est bon. Donc هذا الاحمر هذا اللي عندي هنايا في l'extrémité راه ماشي هو هذا اللي عندي هنا، لان هذه الحموريه كتبقى تتنقص تتنقص حتى تندوز ال orange، حيت راه ما كندوزش من الاحمر لل orange بشكل مباشر. Donc هذه détail حنا ما غاديش نهضروا عليها، غير تعرفوا بان هاد الالوان هذه كيفاش كتكون continue، كتكون مستمرة entre une couleur et une autre، بين لون واخر. Donc ce qu'il faut retenir هنا هو تعرفوا الالوان اللي عندي هنا سبعه، تحفظوهم بالترتيب، وتحفظوا ان هذا الشريط هذا سميتو spectre de la lumière blanche. Donc remarque، واحد ندير هنا واحد الملحوظة اللي عندها علاقة ب la dispersion de la lumière blanche. Donc un arc-en-ciel، قوس قزح، كما كنعرفوا قوس قزح كيكون يعني ملي كتكون الشتا كتصب ياك، اولا كتكون مثلا الشتا مازال ما مسحاتش وبانت الشمس. C'est bon. هنا فين كنشوفوا الظاهرة ديال قوس قزح، بمعنى تيكونوا عندنا مازال قطرات ديال الماء en suspension dans l'atmosphère، تيكونوا مازال les gouttelettes d'eau، ديال les gouttes d'eau، قطرات ديال الماء عالقين يعني في السماء، وكتبان الشمس وكيعطينا الظاهرة ديال قوس قزح. Donc un arc-en-ciel، قوس قزح، donc c'est un phénomène optique، هو ظاهره بصريه، optique بمعنى بصريه، se produisant، تتم او لا تحدث، dans le ciel، يعني في السماء، quand le soleil brille، يعني عندما تضيء الشمس أو عندما تشرق الشمس، pendant la pluie، خلال المطر، يعني كتكون الشتاء كتصب وكتبان الشمس. Donc un rayon de lumière، شعاع ضوئي، issu du soleil، منبعث من الشمس. Donc هذه هي الشمس، كيجي واحد الشعاع ضوئي، هذا كنسميوه شعاع ضوئي. C'est bon. Traverse une goutte d'eau، يعبر قطرة ديال الماء. Donc هذه قطرة ديال الماء كتكون en suspension dans l'atmosphère، عالقة في السماء، وكيجي واحد الشعاع ضوئي من الشمس كيضرب في هذيك القطرة ديال الماء. وشنو تيوقع لهذاك الشعاع الضوئي؟ كيتبدد كيف ما شفنا بالنسبة للمنشور. Donc هذاك le rayon شنو تيوقع له؟ Il se décompose. شنو المعنى ديال il se décompose؟ راه هي il se disperse، هي اللي شفنا، تنقولوا il se décompose ولا تنقولوا il se disperse. Donc le verbe disperser ولا le verbe décomposer عندهم نفس المعنى. Donc il se disperse، il se décompose، يعني يتبدد، en plusieurs couleurs، إلى عدة ألوان، qui ne suivent pas، التي لا تتبع، tous les mêmes trajets، بمعنى ما كتبعش نفس المسار. Donc من بعد كيعطينا واحد المجموعة ديال الاشعه، كيعطينا مثلا ال violet بوحدو، كيعطينا يعني كل لون كيمشي ياخذ واحد trajet، واحد المسار بوحدو. Trajet هو المسار. Donc les rayons rouges par exemple sont déviés vers le bas، donc les rayons rouges كيهبطوا لتحت، et les rayons violets، وكذلك الاشعة يعني البنفسجيه، vers le haut، وكذلك الاشعة البنفسجية كتكون الفوق. Donc هنا ce qu'il faut retenir هنا هو تعرفوا بان دائما كنمشي من ال violet لل rouge ولا من ال rouge لل violet. Donc تحفظوا الترتيب ديال هاد الالوان هادو. Donc deuxième activité غادي نشوفوا فيها la lumière monochromatique. Donc la lumière قلنا هي الضوء. شنو هو المعنى ديال mono؟ Mono بمعنى هو احادي، ça veut dire un seul. Mono بمعنى هو احادي، chromatique بمعنى la couleur. اذا هذه الكلمة هذه شنو كتعني بالعربيه؟ Monochromatique بمعنى احادي اللون، mono احادي، chromatique بمعنى هو la couleur. Donc manipulation، نديرو مناولة. Donc diriger à l'aide d'une source laser، donc ou bien on dirige، نوجه بواسطة يعني منبع laser، une source laser. هو هذا، كتعرفوا اللازير تيكون عنده هاد la couleur احمر ولا تيكون خضر ولا تيكون ازرق. Donc un rayon lumineux، يعني شعاع ضوئي، un rayon lumineux هو شعاع ضوئي، روج احمر كيف ما عندنا هنايا في ال laser، sur la face d'un prisme، على وجه ديال المنشور. Donc هذه هي la face ديال prisme en verre، منشور زجاجي. Donc شنو غادي نديرو؟ غادي ناخذ هذا اللازير هذا وغادي نرسلو واحد شعاع يعني ضوئي احمر ديال laser، un rayon laser بمعنى هو شعاع اللازير. Donc هذا le rayon من غادي يوصل لل prisme شنو غادي يوقع له؟ تيوقع له ما يسمى بانكسار الضوء، يعني غادي ينكسر، يعني بحال انت تقول غادي يتهرس، بمعنى كيتغير الاتجاه ديالو وكيوصل la deuxième face، la face الثانيه، كيعاود عاوتاني توقع له ce qu'on appelle la réfraction، انكسار، كيعاود عاوتاني ينكسر الضوء وكيغير الاتجاه ديالو. C'est bon. و sur un écran، donc غادي نلقى واحد la tache يعني روج، واحد البقعة حمراء. كما كنعرفوا ان اللازير من كنضربوه في الحيط شنو كيعطينا؟ تعطينا واحد البقعه، واحد بقعة حمراء. داكشي علاش درنا حنا هاد l'écran هادي هنايا. Et donc هنا شنو كنلاحظوا؟ بان la lumière اللي دخلت كيفاش دايره؟ Donc c'est lumière rouge، ضو احمر. كيفاش خرج؟ خرج احمر. اذا دخلت la lumière حمراء وخرجت حمراء، هذا هو المعنى ديال monochromatique، فيها لون واحد. Donc شنو كنلاحظوا؟ Donc la lumière rouge، الضوء الاحمر، ne se disperse pas، لا يتبدد. شنو المعنى ديال لا يتبدد؟ بمعنى دخلت la lumière حمراء وخرجت حمراء، ماشي دخلت انا la lumière حمراء هنا وخرجوا لي هنا جوج الوان ولا خرج لي شي لون اخر ولا ثلاثة الالوان. Donc دخلت la lumière وحده اللي هي روج وخرجت la lumière وحده اللي هي روج. تنقولوا بان هاد la lumière rouge ne se disperse pas، يعني ما تبدلش الى مجموعة من الالوان، عطاتنا فقط لون واحد يعني après la traversée ديال prisme. Lorsqu'elle traverse le prisme، يعني عندما تعبر المنشور. Donc هاد la lumière rouge من عبرت المنشور عطاتنا يعني couleur واحد. اش تنقولوا؟ Donc il est composé ou bien il est donc composé d'une seule couleur. Donc il est composé بمعنى انها تتكون، d'une seule couleur، يعني بمعنى من لون واحد. يعني هاد la lumière دخلات حمراء خرجات حمراء. الا عندي la lumière زرقاء، دخلات la lumière زرقاء غتخرج la lumière زرقاء. الا عندي لازير مثلا كيعطيني ضوء خضر، غيدخل الضوء خضر غادي يخرج خضر. Donc هذا هو المعنى ديال la lumière monochromatique. Donc شنو تنقولوا؟ On dit que، نقول ان le rayon laser، شعاع اللازير، est une lumière monochromatique، هو ضوء احادي اللون، monochromatique. علاش احادي اللون؟ لان دخلت la lumière حمراء خرجت حمراء. الا دخلت la lumière خضراء وخرجت خضراء تنقول بان la lumière راها monochromatique. الا دخلت la lumière زرقاء تتخرج زرقاء. هذا هو المعنى ديال la lumière monochromatique، ماشي بحال كيف ما شفنا في l'activité الاولى، دخلت la lumière blanche، ضوء ابيض، ولكن في la sortie ديال prisme عطاتنا سبعة ديال الالوان. Donc هنا ما عندناش le phénomène de dispersion. Conclusion. Donc الا بغينا نعرفوا شنو هو une lumière monochromatique، شنو هو الضوء. الأحادي اللون ne se disperse pas، لا يتبدد، par un prisme، بواسطة المنشور. إذا la lumière monochromatique، ضوء أحادي اللون، هو الذي لا يتبدد بواسطة المنشور، بمعنى كيف ما تيدخل كيف ما تيخرج. هذا هو المعنى ديال la lumière monochromatique. Troisième activité غادي نشوفوا فيها la superposition de la lumière. La superposition هو تراكب الضوء. Superposition حنا غنشوفوا كذا، يعني التراكب بحال اللي كنضيف لون على لون، superposer الالوان. حنا غنشوفوا المفهوم ديال la superposition. Donc هنا غادي نديروا اول حاجه غنديروا la synthèse additive. Donc la synthèse هو التركيب، additive بمعنى اضافي، التركيب الاضافي ديال هاد الالوان اللي غادي نشوفوا دابا. Donc غنديروا جوج ديال les manipulations، جوج ديال المناولات. Donc la manipulation الاولى، donc sur un écran blanc، يعني على شاشة بيضاء، غادي ناخذ واحد ورقة مثلا بيضاء إلى غير ذلك، superposer deux à deux. Superposer بمعنى راكب أو لا، on superpose، نراكب، deux à deux، يعني جوج جوج، مثنى مثنى، de lumières colorées، يعني ديال الأضواء الملونة. Donc انا غادي ناخذ هنا واحد ثلاثه ديال الاضواء وغادي نبدا ن superposer هم، يعني نبدا نراكبهم واحد جوج جوج، يعني deux à deux، مثنى مثنى، de lumières colorées، لاضواء ملونه، en utilisant، باستعمال، des filtres. Les filtres هما المصفات. انا نقول لكم من بعد شنو هما les filtres. Donc les filtres هو المصفات de couleur، يعني مصفات ديال الالوان. غادي ناخذ un filtre les couleurs bleues، un filtre bleu هو هذا ولا la lumière bleue هذا. Donc غادي ناخذ واحد ال filtre bleu، يعني مصفات زرقاء، وغادي ناخذ un filtre vert، ها هو غادي نستعملوه هنايا، وناخذ un filtre rouge، يعني مصفات حمراء غادي نستعملوها هنا، devant une lumière blanche، امام ضوء ابيض. شنو المعنى ديال هاد la phrase هادي، امام ضوء ابيض؟ حنا normalement هنا شنو عندنا؟ هنا عندنا واحد المصباح كيعطينا la lumière blanche، كيعطينا ضوء يعني ابيض، وغادي نديرو قدامه واحد الفلتر احمر. شنو هو هذا الفلتر؟ انا غنوري لكم من بعد. Un filtre يعني هو واحد الزاجه كتكون رقيقه حمراء ولا واحد بلاستيكه. فلتر يا اما تيكون زاجه رقيقه ولا بلاستيكه. الا درنا قدام هذا المصباح اللي تيعطينا الضوء ابيض la lumière blanche، la lumière اللي غادي تخرج كيفاش دايره؟ غيخرج la lumière rouge. الا درنا هنا un filtre vert، يعني مصفات خضراء، غتخلي دوز غير الخضر بوحدو، بالتالي الضوء غيبقى يبان ليا خضر. ولا خدينا هذا المصباح كذلك اللي يعطينا الضوء ابيض ودرنا قدامه un filtre bleu، يعني مصفات زرقاء، غادي تخرج ليا الضوء ازرق. Donc شنو غادي ندير انا؟ انا غادي ناخذ ثلاثه ديال الالوان. Donc هنا عندي اللون الاحمر وعندي اللون الاخضر وهنا عندي اللون الازرق. C'est bon، voilà. Donc maintenant غادي نمشيو نديرو la superposition ديال هاد les couleurs هادو، les trois couleurs. Voilà، donc هنا كيف قلنا عندنا la lumière rouge، يعني ضوء احمر، وهنا عندنا ضوء ازرق، وهنا عندنا ضوء اخضر. C'est bon. Donc غادي ناخذ بعدا الضوء اخضر، pardon، الضوء الاحمر هو هذا هو الاول. من بعد غادي ن superposer عليه الضوء الاخضر. Donc هنا عندي الضوء اخضر وهنا عندي الضوء احمر. La superposition ديالهم، شنو درت هنا؟ تنقولوا باننا حنا درنا la superposition، يعني راكبنا، تنقولوا راكبنا جوج ديال الالوان. شنو هما؟ اللي هما الاحمر والخضر. شنو عطاونا؟ عطاونا واحد la couleur اخر اللي هو اللون ديالو صفر. دابا غادي نزيد عليهم la couleur bleue، يعني الضوء الازرق هو هذا، ضوء ازرق. C'est bon. Donc ملي كندير la superposition، لاحظوا معايا هنايا، ديال 3 couleurs، زرق، احمر، خضر، شنو كيعطيني في الوسط هنا؟ كيعطيني الضوء ابيض. C'est bon. Donc la superposition يعني تراكم ديال ثلاثة ديال الالوان ولا ثلاثة ديال الاضواء ملونه، احمر، زرق، خضر، كيعطينا ضوء ابيض. و la superposition ديال جوج ديال les couleurs، مثلا خضر مع الاحمر، شنو كيعطينا؟ كيعطينا الصفر. والحمر مع الزرق تيعطينا ماجونتا. هاد la couleur هذا كيتسمى ارجواني، بالعربية كيتسمى ماجونتا. ولا درنا la superposition ديال la couleur bleue مع la couleur verte، شنو كيعطينا؟ Une couleur cyan. هذا كنسميوه cyan ولا كنسميوه ازرق سماوي. C'est bon. Donc الا حيدت bien sûr الزرق غيبقاو لي هنايا جوج. Donc عندي الخضر مع الاحمر كيعطينا لون اصفر. نقدر مثلا نحيد هنا الخضر وندير في بلاصتو مثلا الزرق. Donc c'est bon. Donc الاحمر مع الزرق تعطينا هاد la couleur هذا اللي سميتو ماجونتا، اللي هو ارجواني. نقدر مثلا هنا نحيد عاود la couleur الحمراء وندير هنا la couleur خضراء، la couleur خضر. Donc la couleur خضر مع la couleur bleue شنو كيعطينا؟ هاد la couleur هذا سميتو cyan، اللي هو يعني ازرق سماوي. Alors maintenant on va poser des questions. Donc la première question, donc indiquer la couleur obtenue. Donc شنو هو يعني اللون المحصل عليه, obtenue بمعنى المحصل عليه, en superposant بتراكب les trois filtres, يعني ثلاثة ديال les filtres. Donc ملي درنا حنا la superposition ديال ثلاثة ديال les filtres, يعني خضر واحمر وزرق, شنو عطانا في الوسط هنايا؟ عطانا une lumière blanche, يعني عطانا الضوء بيض. Donc en superposant, يعني بتراكب trois lumières colorées, ثلاثة ديال الأضواء ملونة, on obtient, نحصل علاش, d'une lumière blanche, نحصل على ضوء أبيض، نحصل على واحد الضوء اللي هو أبيض كيف ما عندنا هنا في الوسط. Deuxième question, indiquer la couleur obtenue. Donc شنو هو la couleur obtenue المحصل عليه en superposant بتراكب 2 à 2, يعني جوج ديال الالوان، جوج جوج ديال les trois filtres. مثلا كيف ما درنا هنايا الخضر مع الاحمر تعطينا واحد la couleur جديده. Donc en superposant deux lumières colorées, بتراكب ضوئين, deux lumières colorées ملونين, on obtient, نحصل على هاج, de nouvelles couleurs, على الوان جديده. مثلا الا درنا ال bleu مع ال verte كيف ما درنا هنا bleu, la lumière bleue مع la lumière verte, شنو كيعطينا؟ Donne du cyan. هذا كنسميوه cyan اللي هو اللون بالعربية تنقولوا له تقريبا ازرق سماوي. Bleu زائد روج, يعني الازرق زائد الاحمر, شنو كيعطينا؟ Donne du magenta. هذا كنسميوه ماجونتا، بالعربية تنقولوا له يعني ارجواني. Verte plus rouge, la lumière الاحمر مع الخضر كي donne du jaune, pardon, donne du jaune, كيعطينا صفر، اللون الاصفر. اذا هاد اللون الخضر والاحمر والزرق كيتسماو، غادي نسموهم من بعد الوان اوليه. انا خصني نكون حافظهم، نحفظ هاد الالوان بثلاثه، الزرق والخضر والاحمر كيتسماو الوان اوليه. وخاصني نحفظ يعني منين كن superposer جوج ديال les couleurs شنو كيعطيني. مثلا الخضر مع الاحمر كيعطيني الصفر، خصني نكون حافظه. ومن تن superposer هم بثلاثة شنو كيعطيني؟ كيعطينا la lumière blanche. Voilà, conclusion. Donc un filtre, دابا غادي ن définir شنو هو un filtre. Donc un filtre اللي هو مصفات. Donc un filtre, المصفاة, est un film transparent, هو شريط شفاف. فيلم بمعنى يعني شريط، من تنقولوا un film شريط بمعنى شي حاجة اللي هي رقيقه, c'est bon. Transparent بمعنى كتدخل الضوء كيف ما عندنا هنايا. هادو هما اللي كنسميوهم حنايا les filtres. يمناش يكونوا مصايبين، يا اما بلاستيك رقيق ولا تيكون زاج رقيق, c'est bon. Donc انا مثلا الا عندي هذا المصباح مثلا، هو راه المصباح مثلا بيض، يعني كيعطينا la lumière بيض، شنو كندير قدامه؟ كناخذ هذا الفلتر احمر وكنحطو قدام هذا المصباح، وشنو la lumière اللي كتخرج؟ تخرج la lumière حمراء. الا عندي هنا مثلا المصباح يعني كيعطيني الضوء ابيض بحال المصباح اللي عندنا في البيت ديالنا، في الغرفة ديالنا، الا درنا قدامه مثلا une couleur خضر، فلتر خضر، غيعطيني خضر. الا خدينا مثلا هذا الفلتر ازرق هو هذا ودرناه قدام واحد المصباح اللي الضوء ديالو بيض، شنو غيخرج ليا؟ غيخرج ليا فقط غير الزرق. Donc هذا هو الدور ديال ال filtre. Donc un filtre est un film transparent, المصفاة هو شريط شفاف. شنو الدور ديالو؟ Qui ne laisse passer que la lumière correspondante. Qui ne laisse passer بمعنى لا يسمح بمرور الا, ne laisse passer que بمعنى ما تيخليش يدوز الا la lumière correspondante, الضوء الموافق, à sa couleur, للونه. مثلا هذا فلتر زرق شنو غيدوز؟ غيدوز الزرق. هذا فلتر احمر غيدوزها الاحمر. حنا نشوفوا des exemples. À sa couleur, il absorbe les autres lumières colorées. وتي absorber, absorbe بمعنى هي يمتص. مثلا الا عندي فلتر زرق شنو غيخليه يدوز؟ غيدوز الزرق والاخرين غادي يمتصهم, c'est bon. هذا هو المعنى ديال absorbe les autres lumières colorées, يمتص الاضواء الملونة الاخرى. غنديرو des exemples. مثلا انا عندي هنا ثلاثة ديال les lumières مثلا incidentes, ثلاثة ديال الاضواء ملونه، عندي الاحمر وعندي الزرق وعندي الخضر كيف ما عندنا هنا. هي في الحقيقة هذه راه الا درنا لها la superposition غادي نقولوا بحال الضوء الابيض، هذه راه بحال la lumière يعني الضوء الابيض الوارد. Donc la lumière incidente بحال بغيتي تقول راها بيضاء، ولكن حنا غادي نحاولوا نفرقوهم باش يبان لينا مزيان. Donc هنا شنو غادي ندير؟ غادي ندير واحد الفلتر احمر. Donc هنا عندنا la lumière incidente rouge و bleu وخضر، وغادي نجيو نديرو هنا un filtre rouge. Donc شنو غيدير هذا الفلتر؟ غيدوز ليا غير la lumière الحمراء بوحدها، وهاد la lumière الزرقاء وهاد la lumière الخضراء شنو غادي يدير ليها؟ غادي absorber ها. شنو المعنى ديال absorber؟ قلنا غادي يمتصها ما يخليهاش دوز. De même هنا غادي ناخذ عاوتاني ثلاثة ديال les lumières incidentes colorées، ثلاثة ديال الالوان، وغادي ندير قدامهم un filtre bleu. bleue، يعني مصفاة زرقاء. شنو غدير هاد ال filtre bleu؟ المصفاة غادي دوز ليا غير la lumière ديالها، يعني تيخليه يدوز غير la lumière ديالو. وبالنسبة للاحمر والخضر شنو تنقولوا؟ تنقولوا بانه تي absorber هم، بمعنى ما تيمتصهم، ما تيخليهمش يدوزوا. donc ne laisse passer pas هاد les lumières، يعني لا يسمح بمرور الاضواء الاخرى. غناخذوا un autre exemple وغادي نديرو قدامه دابا un filtre يعني خضر. donc ملي كنديرو un filtre خضر شنو غيدوز ليا؟ غيدوز ليا هاد la lumière الخضراء، وهاد la lumière يعني الحمراء والزرقاء اي absorber ها، غيمتصها، ما يخليهاش دوز. donc هذا هو الدور ديال الفلتر ديال المصباح. Alors maintenant les trois lumières colorées، donc الاضواء الثلاث الملونة اللي استعملناها اللي هي الخضر والحمر والزرق، donc bleu، vert، rouge، sont appelées، تسمى couleurs primaires، تسمى الوان اوليه. تعقلوا عليها، تسمى الوان اوليه. كاين اللي كيسميها في بعض المرات تقدروا تلقاو الوان يعني اساسيه، couleurs fondamentales، ولكن حنا كنستعملوا هاد les couleurs primaires بزاف. La superposition de ces lumières، de trois lumières، donc تراكب ديال ثلاثة ديال الالوان، la superposition قلنا هو التراكب، de ces trois lumières colorées، ديال هاد الالوان بثلاثة اللي هي زرق، خضر، احمر، réalise، شنو كينجز لينا؟ ce qu'on appelle la synthèse additive، التركيب الاضافي، هو اللي استعملناه هنايا في العنوان، la synthèse additive. دابا شنو هو؟ هو ملي كان superposer ثلاثة ديال les couleurs، احمر، خضر، زرق، شنو كتعطينا؟ كتعطينا الضوء ابيض، وهذا هو اللي كيتسمى la synthèse additive. donc la synthèse additive باش كنديرو بهاد les couleurs اللي سميناهم les trois couleurs primaires، ثلاثة ديال الالوان اوليه. maintenant غادي نديرو la synthèse additive، باقيين في la synthèse additive، ولكن غادي نديرو بواحد التجربة اخرى. غنديرو مناوله ثانيه، manipulation ثانيه، mettre en rotation يعني rapide، يعني غادي نحاولوا هذا ال disque هذا غادي نحاولوا ندوروه، mettre en rotation rapide، يعني نجعل يعني في دوران يعني بسرعة le disque de Newton، قرص ديال نيوتن. هذا كنسميوه قرص ديال نيوتن. كيف ما كتشوفوا هنا فيه واحد المجموعة ديال الالوان، هنا معاودين، هنا عندي احمر احمر معاود، violet مع ال violet، bleu مع ال bleu، orange orange. ماشي بالضروري يكونوا معاودين، نقدر ناخذ غير لون واحد. حنا غادي نشوفوا هاد disque de Newton حتى هو كنديروا به la synthèse additive. voilà، هنا فين عندي disque de Newton. donc هنا غادي نديرو غير لون واحد، يعني هذا نقدر نصايبوه في الدار، نوريكم كيفاش غادي نصايبوه. donc تناخذ واحد disque تنديرو فيه سبعة ديال الالوان بحال هكا. هذا كيتسمى قرص نيوتن. هذا c'est un physicien classique، c'est un très bon physicien، عالم فيزيائي اللي سميتو اسحاق نيوتن. donc هذا كاع les physiciens كيعرفوه. donc شنو غادي نديرو؟ داكشي علاش سمينا هذا disque de Newton، قرص ديالو. c'est bon، هو النيت اللي عطانا فسر لينا بهذاك la dispersion ديال la lumière blanche باستعمال المنشور. donc التجربة راه ديال اسحاق نيوتن، ديال هذا ال physicien هذا، c'est un physicien classique. donc شنو غادي نديرو؟ غادي نحاولوا ندوروا هذا القرص هذا، غنحاولوا ندوروه كيف ما قلت لكم. donc ممكن تاخذوا مثلا واحد الكرتونه ديال الفرماج تتكون دايرة وتحاول تقسمها على 7، c'est bon، تقسمها على 7 وتحاول تلونها، يعني كل partie لونها بواحد اللون غير بالالوان ديال اللي عندك ديال القلم، لونهم. وفي الوسط هنا الا عندك شي دينامو غديروه في الوسط هنايا، ومن بعد غادي تبدا تدور داك الدينامو وغادي نشوفوا شنو غادي نلاحظوا. donc هنا غادي نحاولوا نبداو ندوروا الدينامو، ندوروا القرص، pardon، هذا القرص غادي نبداو ندوروه. bien sûr خصنا ندوروه بواحد السرعه، يعني بواحد la vitesse تكون rapide بزاف. donc لاحظوا انه كل ما كنزيد في السرعة ديالو، donc شنو تلاحظوا؟ هذوك الالوان ما تيبقاوش يبانوا ليا. شنو اللي كنشوف؟ donc تنشوف un disque blanc، تيولي يبان ليا قرص ابيض، تيبقاش يبان ليا انا ال couleur احمر وصفار وزرق، تنولي كنشوف يعني un disque blanc. bien sûr عاود الا نقص عاوتاني la vitesse تيعاود يبانوا ليا ثاني هذوك الالوان واحد بواحد، تيبداو يبانوا ليا شوية، bien sûr حتى تيوقف. الا وقفنا ال disque راه غادي نولي نشوف كل لون بوحدو. donc كيفاش نفسروا هذه الظاهرة هذه؟ انا غندير لكم التفسير ديالها من بعد، ولكن غنشرحوا لكم هنا. donc كيفاش كنفسروها؟ علاش كنشوف انا le disque blanc، قرص ابيض؟ donc ملي تيكون disque واقف، donc اي couleur تيجيني، مثلا من كيجيني la lumière rouge كتوصلني الاحمر، انا كنشوف دابا الاحمر بوحدو، كنشوف ال violet بوحدو، يعني كنشوف الزرق بوحدو، كنشوف مثلا الصفر بوحدو، كنشوف مثلا ال orange بوحدو. اذا كل لون يعني كيجيني من هاد ال disque كيوصل للعين ديالي، وفين كيمشي في العين؟ كيطيح على la rétine، donc الشبكيه، حيت الشبكيه هي فين كيطيح l'image ديال هذوك الاشياء اللي كنشوفو. donc انا كل لون من هاد الالوان هادو تيطيح ليا على العين ديالي، و donc تنقدر نميز كل لون بوحدو، c'est bon. donc شنو تيوقع ملي كنبداو ندورو le disque بواحد السرعة اللي هي كبيره؟ هذوك الالوان كيبقاو يوصلوا للعين ديالي بسرعه. مثلا كيوصلني الاحمر la rétine، يعني الشبكيه ديال العين، كيوصلني الاحمر تيطيح في الشبكيه، تيتبعوا الصفر، تيتبعوا الزرق، تيتبعوا الاحمر، تيتبعوا يعني الاخضر. يعني هاد الالوان كتبقى توصل للعين ديالي بسرعه، يعني تطيح الاحمر ما تنقدرش نميز الاحمر بوحدو، مباشرة تيطيح فوق منه الزرق، من بعد الزرق تيطيح الخضر، الخضر ثاني تيطيح orange، ال orange تيطيح ال violet. يعني الالوان كتبقى كطيح واحد ورا واحد بسرعة في العين ديالي، وبالتالي انا العين ديالي ما كتبقاش يعني تميز فين هو الاحمر ولا فين هو الزرق ولا فين هو الخضر. شنو اللي كتشوف؟ يعني كتشوف الضوء ابيض، كتولي كتشوف الضوء ابيض بحال كيف ما شفنا في التجربة الاولى. يعني كيوقع واحد le phénomène ديال la superposition، يعني تراكب ديال الضوء، ولكن فين كتوقع؟ راه ماشي في ال disque. اما ال disque راه ما كيتغيرش اللون ديالو، ال disque راه ما كيتغيرش اللون ديالو، راه العين ديالي اللي كتشوف اللون الابيض، راه ال disque ما كيتغيرش اللون ديالو، العين ديالي هي اللي كتشوف الضوء ابيض. علاش؟ لان تيوقع la superposition، تراكب ديال الاضواء كيف ما شفنا في التجربة الاولى. يعني كيوصل العين ديالي اللون احمر، يتبعوا الخضر، يتبعوا الصفر، يتبعوا الزرق، تيتبعوا واحد ورا واحد ورا واحد بسرعه، وكيطيحوا في العين ديالي يعني في نفس النقطة على العين ديالي، وبالتالي انا ما نبقاش نميز الاحمر والخضر والزرق، وكتوقع la superposition، تراكب ديال هاد الالوان بسبعة في العين ديالي، والعين شنو كتشوف؟ كتشوف الضوء ابيض. اما ال disque راه ما تيتغيرش اللون ديالو، وانما العين هي اللي كتشوف الضوء ابيض. يعني نقدروا نقولوا بان هذه عبارة عن خدعه، يعني بحال خدعه بصريه. C'est bon. Voilà, maintenant on va poser des questions. Donc la première question, qu'observes-tu؟ ماذا تلاحظ؟ lorsque le disque se met en rotation، يعني عندما يبدأ القرص في الدوران. إذا هذا القرص هذا ملي كيبدا كيدور شنو كنلاحظ أنا؟ lorsque le disque de Newton se met en rotation، يعني عندما هذا القرص ديال نيوتن كيبدا كيدور شنو كنلاحظ؟ le disque apparaît blanc، يعني القرص يظهر أبيض، يعني كنولي كنشوفو أنا أبيض. هو اللون ديالو كيف قلت لكم ما كيتغيرش، ولكن العين ديالي هي اللي كتغير، لأن هاد الألوان هادو كيوصلوا للعين ديالي في خطره واحده، وبالتالي كيوقع superposition في الشبكيه ديال العين، وما كنبقاش نميز انا الاحمر والخضر والصفر والزرق، تيولي العين شنو كتشوف؟ كتشوف blanc. Deuxième question, donc expliquer l'aspect des disques، donc فسر المظهر ديال القرص de Newton en rotation. قلنا المظهر ديالو كيفاش كيبان؟ كيبان ابيض. علاش؟ Donc هادشي راني شرحته، دابا غادي نقراه. Lorsqu'on fait tourner rapidement، donc عندما نقوم بتدوير يعني بسرعة le disque de Newton، القرص ديال نيوتن pardon، les différents secteurs ou bien les différentes couleurs، يعني هاد الالوان المختلفة هادي vient former، يعني كتجي باش تشكل ليا، تاتي لتشكيل successivement. successivement بمعنى هي على التوالي او بالتتابع، يعني دوك الالوان كيبقاو يوصلوا للعين ديالي بالتتابع، يعني او لا بالتوالي، واحد ورا واحد ورا واحد بسرعه، وانا ما كنبقاش نشوف هذوك les couleurs، تنولي كنشوف بيض. Leur image، يعني الصورة ديالهم، يعني كل لون كتوصلني l'image ديالو العين ديالي بشكل متتابع successivement sur les mêmes points، على نفس النقط de la rétine ديال العين. اذا في نفس النقطة ديال العين كيوصلوني دوك الالوان بشكل متتابع، وانا ما كنبقاش نميز بيناتهم. Et par suite de la persistance des impressions lumineuses، ومع تتابع او استمرار هذوك الانطباعات او الصور يعني الضوئيه. Donc impression بما تنقصدوا بها الصور او لا يعني انطباعات الضوئية اللي كتوصل للعين ديالي. Les couleurs se superposent، هذوك الالوان شي يوقع ليهم؟ تيتراكبوا. Et le disque، يعني تنقولوا كيتراكبوا فين؟ في العين ديالي، في الشبكيه ديال العين. Et le disque apparaît، وكذلك القرص كيبان ليا ابيض. Donc هاد الاولى سميناها la synthèse additive، التركيب الاضافي. دابا غادي نشوفوا la synthèse soustractive اللي هو التركيب الطرحي. Donc soustractive بمعنى التركيب الطرحي. Donc الالوان اللي هي الخضر، احمر، زرق، شنو سميناهم قبيلة؟ سميناهم الوان ثانويه، des couleurs primaires. وهذوك الالوان اللي كنا حصلنا عليها اللي هي cyan و magenta و jaune، هادو شنو غادي نسميهم؟ غادي نسميهم الوان يعني ثانويه، des sources secondaires. Donc la synthèse soustractive باش غادي نديرو دابا؟ غادي نديرو بالالوان الثانويه. و la synthèse additive اللي شفنا في الاول باش درناه؟ درناه بالالوان الاوليه، les couleurs primaires. Donc عقلوا مزيان. Manipulation، مناوله. Sur un écran blanc، على شاشة بيضاء، تناخذ واحد الورقة بيضاء مثلا، superposer، راكب ولا on superpose، نراكب deux à deux، يعني متنا متنا ولا جوج جوج، des filtres de couleur، يعني غادي يعني ناخذ فلتر تيعطينا une couleur magenta. و filtre cyan pardon، و un filtre jaune، وكذلك مصفاة صفراء. Donc عندنا magenta، cyan، jaune، éclairée en lumière blanche، يعني مضاءة بلون ابيض. يعني كنعطيوها الابيض وكنديرو قدامها filtre cyan، غيخرج ليا cyan اللي هو يعني الازرق السماوي. وهنا كنديرو فلتر يعني ماجونتا، غيخرج ليا الماجونتا اللي هو ارجواني. وملي كنديرو un filtre jaune غيخرج ليا la couleur jaune. Donc كندير واحد manipulation، animation pardon، محاكاة ديال هاد les couleurs. Voilà كيف ما درنا قبيله. Donc هنا غادي ناخذ la couleur cyan هو هذا، وغادي ن superposer معاه magenta. Donc magenta و cyan هادو كيتسموا، غنسموهم من بعد الوان ثانويه. Donc ملي تن superposer cyan مع الماجونتا شنو كيعطينا؟ Je remonte à la lumière bleue، تنعاود نرجع للزرق اللي كان عندنا قبيله. C'est bon، غادي نزيد عليهم دابا la lumière jaune هو هذا. C'est bon. Donc لاحظ معايا هنا من كن superposer les trois couleurs، من كندير cyan مع ماجونتا مع jaune شنو كيعطينا في الوسط؟ هنا كيعطينا noir. شنو هو ال noir؟ هو السواد. ما كيعطيناش ضوء كحل، ما كاينش la lumière كحله، ما تنقولوش كاينه ضوء اسود، وانما هنا من كيوقع la superposition ديال هاد les trois couleurs اللي هما secondaires magenta، cyan، jaune، شنو كيعطينا؟ ضوء اسود. ولكن la superposition ديال cyan مع jaune تعطيني، تعاود يرجعني للخضر. Donc je remonte à la couleur verte. ومن كندير la superposition ديال cyan مع ماجونتا كيرجعني الزرق، ومن كندير la superposition ديال jaune مع ماجونتا كيعاود يرجعني la lumière rouge. Maintenant, on va poser des questions. Donc, qu'est-ce qu'on observe؟ Donc, la superposition des trois filtres, donc تراكم ديال ثلاثة ديال المصفات اللي هي magenta، cyan، jaune، absorbe، يمتص، totalement، كليا، بشكل كلي، la lumière blanche، الضوء الأبيض، et donne du noir، وكذلك تعطينا اللون الاسود، وهذا اللي عندنا هنايا في الوسط. اذا تراكم ثلاثه ديال الالوان هما cyan، magenta، jaune كيعطينا الكحل، يعني du noir. حنا تنقولوا noir، ما تنقولوش la lumière noire، ضوء اسود، هذه ما كاينش، تنقولوا السواد. Donc la superposition de deux couleurs، التراكب ديال اللونين، شنو كيعطينا؟ Donne، يعطي، l'une des couleurs primaires، واحد من الالوان الاوليه. C'est bon. مثلا الا درنا un filtre cyan مع un filtre magenta، un filtre cyan مع un filtre magenta، كيعطينا une lumière bleue، كيعطينا ضوء ازرق. ولا درنا un filtre cyan مع un filtre jaune، cyan مع jaune كيعطينا la lumière verte. ولا درنا un filtre magenta مع filtre jaune، magenta مع jaune كيعطينا la lumière rouge. C'est bon. Donc conclusion، هذه trois lumières colorées اللي هما cyan، magenta، jaune، sont appelées، تتسماو الوان ثانويه، des couleurs secondaires. Donc تحفظوا شنو هما الالوان الاوليه اللي هما الزرق، الاحمر، الخضر، والالوان الثانويه cyan، magenta، jaune. Donc la superposition de trois lumières colorées، donc تراكب ثلاثه ديال الالوان يعني ملونه bien sûr يعني ثانويه، réalise la synthèse soustractive، ينجز التركيب الطرحي. Soustractive بمعنى بحال تنقصوا لون من لون، l'additive بحال كنزيدوا لون في لون، par absorption، بامتصاص ديال الضوء. اذا توقعنا الظاهره ديال الامتصاص ديال الضوء كيعطينا هنايا du noir. C'est bon. Voilà، donc الا وصلتوا معايا حتى الاخير ديال الدرس ما تنساوش ديروا like وديروا اشتراك وتابوناو في la chaîne، وحاولوا تبارطاجيو مع الاصدقاء ديالكم. الله يعاونكم. ولا عندكم شي سؤال او تساؤل خليوه في ال commentaire، والله يسهل عليكم.